قدم. طلع راسه نزل. لا، من المركز عبر عمي. لا لا، مو هاي هاي نهاية لا. المركز حجي، اتصلت عليه هسه. اي صحيح. نهاية المركز. نهاية المركز بين السلفوردرات اثنين اللي عبرت عليهم. لا. هذا. لابس اسود. هاي طبع السيارة. راح تاخذ السيارة. تكلاي. راح يصعد. وثقتوه انتم حجي؟ اي. بس هذه الكاميرا بلكي الله تستقر. عبرتوا بموقف؟ راح. راح نعبر هسه بيه. ايه. هلا شوف عيني ولا نعبر موقف. حجي احسن. اي، مو اللواء قال اللي تشوفوني يلا ما انا شغل. هسه شو تسوي انت؟ هاي السنة. طلع الرقم مال هاي السيارة. اصلا طلعها. هذا. صعد وين؟ لقدام. بالصدر صعد. صاحب الصدر. تك لايت.